طبعا بقى سمعتوا التزييقة بتاعت الصابون الجميل بتاعنا ده النهاردة. يلا بقى بينا نسمي الله كده وندخل على الفيديو، وهنعمل الصابون السائل النهاردة بطريقة تحفة جدا وبمكونات هتلاقيها بسهولة. والنتيجة زي ما انتوا شايفين رغوة، وكمان تزييقة جميل جدا في غسيل الألمونيا، وكمان الإزاز زي ما انتوا شايفين، وطبعا الازاز بلمعته بالتزييقه اللي انتوا سمعتوها فيه دي دليل على نظافه الصابون بتاعنا النهارده، وكمان دليل على ان الصابون بتاعنا معمول بخامات كلها كويسه وهتلاقوها بسهوله. اول حاجه كده هنسمي الله وندخل على الفيديو على طول. بس لو انت اول مره بتشوف القناه ما تنسيش تعملي لايك واشتراك في القناه، وكمان تفعلي زر الجرس علشان يوصلك مني كل جديد انا بنزله اول باول. معايا هنا نص كيلو تكسبون، معايا كمان حوالي عن معلقتين كده من البوتاص اهو زي ما انتوا شايفين، وكمان معايا ريحة ليمون ولون اخضر عشان الصابون بتاعنا. اول حاجة كده متفقين عليها ان احنا لازم ندوب البوتاص بتاعنا او الصودا الكاوية في مية كده، وطبعا لازم تكوني حذرة جدا وانتي شغالة في البوتاص او الصودا الكاوي. تمام، حطهم بقى كده على جنب، ودلوقتي هنشوف هنعمل ايه. معايا هنا ازازه كده رتل ميه، انا يعني هعاير بالازازه دي. تمام، كمان هاخد ازازه كمان كده 2 رتل. طبعا الصابون زي ما انتوا شايفينه تقيل، رغوته تحفه بجد يا بنات. لو عايزين تزودوه يعني طبعا هنشوف مع بعض في الفيديو، بس لو انتي عايزه تزوديه سمك ويعني عاوزه تزوديه كميه اكتر من كده، طبعا في ايدك ان انت تزودي. اول حاجه جبت بقى اللي هو النص كيلو التكسبون بتاعي، بدات بقى يعني فتحت الكيس فتحه صغيره كده، وبدات انزل على الميه بتاعتي، وكمان اقلب على طول. خلينا متفقين كده ان انت عايزه صابون وعايزه حاجه تطلع معاكي نظيفه وكويسه، ان انت على طول الصابون لازم ايدك فيه على طول. طيب ايدك بتوجعك مثلا او بتقلبي بسرعه، يعني لو حد جنبك بقى خليه يقلب معاكي او يساعدك في العمال دي، انما هو لازم عن التقليب. شايفين بقى لما بينزل كده وبقلب على طول، شايفين بقى كل فترة كده بوريكم السمك بتاع الصابون او التقل بتاعه. طبعا الرغوة جميلة جدا. عاوزة اقول لكم ان هو كل ما بيفضل وقت طويل، يعني مثلا تعمليه وتسيبيه تاني يوم بيبقى جميل معاكي. تمام، يعني ما تخافيش بقى لو اتأخر ما بيفصلش، ما يعني الحاجات دي لا. طبعا هي دي الطريقة الأصلية بتاعت شركات الصابون، بتستعمل التكسبون، والتكسبون ده مادة بينتج عنها ايه؟ بينتج عنها سمك اللي هو التقل بتاع الصابون، وكمان بينتج عنها النظافة والرغوة بتاعت الصابون. تمام، شايفين اهو. طبعا جوجو بتساعدني بقى، دي كانت وجعتني شويه من التقليب، قالت هات اما اقلب انا يا ماما، فيعني ايه الدنيا مشاركه. اهو يا بنات شايفين الشفافيه، وشايفين كمان التقل بتاعه اهو. عاوزه بقى تسيبيه على اللون ده براحتك، عاوزه تحطي له اي لون عندك بودره عادي برضو براحتك. بس انا كنت يعني اللي جايب لي الصابون كان جايب لي الالوان معاه اللون والريحه. طبعا هتلاقي المكونات دي عند اي حد بتاع منظفات، ولو حد فيكم يعرف حد بتاع منظفات في المنصورة يكتب لي في الكومنتات. شايفين بقى يا بنات كده بعدها بحوالي عن ربع ساعة على بس ما الرغاوي هديت. شايفين بقى الصودا لما بتنزل على الصابون بتعمل ايه؟ ما تخافوش خالص، هي بس بتاخد وقت كده، بعد كده الصابون بتاعنا بيرجع للونه الطبيعي. طبعا لان الصودا الكاوية او البوتاص يعني مادة حامية، فلما بتنزل على الصابون بتغير اللون. بس بعد كده شايفين بقى البلالين اللي عمالة تطلع، وكمان شايفين القوام. طبعا زي ما قلت لكم الكمية ترجع لك. انا بحب اسيبه تقيل، وكمان يعني اخد عليه مثلا اخد كده معلقه او معلقتين وازودهم ميه في الغسله مثلا. انت بقى عايزه تحبيه يعني بتحبي تعينيه خفيف براحتك، يعني مفيش اي مشكله، هو هيقبل معاكي ميه اكتر وهيقبل معاكي كميه اكتر. تمام، شايفين
اهو كده حطيت الريحة معايا هنا بقى كده اللون. هبدأ بقى انزل باللون كده واحدة واحدة بحيث برضو ان هو لونه ما يغمقش معايا اهو يا بنات. شايفين كده زي الجاهز بالظبط. هي دي طريقة المصانع بتاعة الصابون. يا رب بس الفيديو بتاعي النهاردة بقى يكون عجبكم، ولو عجبكم ما تنسوش تحطولي لايك يا بنات، واكتبوا له كومنت، وكمان شيروا الفيديو مع اصحابكم بحيث ان الوصفة تتعرف اكتر واكتر. شايفين يا بنات يعني لما بتسيبيه بقى لتاني يوم يعني الشفافية بتاعته بتبقى واضحة اكتر من كده، لان طبعا هو لسه متصنع النهاردة، وكمان يعني هو يعني مش محتاج ان هو يتساب لتاني يوم. هو جميل جدا يا بنات. انا حسيته تقيل قوي قوي يعني لزج في الوقت ده، فهبدأ بقى ازوده يعني حوالي كمان عن رتل او رتل ونص من المية. شايفين الشفافية بتاعته يا بنات جميل جدا اهو. شايفين اهو انا كده سبته فترة. شايفين يا بنات البلالين دي اهو. هبدأ بقى اضيف معاكم كده المية واحدة واحدة. اهو يا حبايبي. شايفين بقى التقل جميل جدا، وزي ما قلت لكم يقبل اكتر من كده ميه. يعني انت لو انت حابه ان انت تعمليه اخف من كده دي حاجه ترجع لك، انما انتوا شايفين بقى جميل جدا. تخيلي بقى هو ده الصابون بتاع الشركات اللي هي بريل وفيبا والحاجات دي. انت بقى بتجيبي الجردل بايه او الجيركن بايه او الرتل بايه. شوفي بقى الوفر هيبقى بقد ايه. عاوزه اقول لكم ان المكونات اللي انا جايباها دي جايباها بس ب35 جنيه. ب35 جنيه هيرمي معايا اكتر. شايفين بقى انا حطيت حوالي عن معلقه كده. هنجربهم مع بعض دلوقتي اهو، وهنشوف بقى مع بعض الرغوه، وكمان زي ما وريتكم في اول الفيديو لمعان الازاز وما شاء الله عليه في الالمونيا جميل جدا برضو. شايفين بقى الرغاوي شايفين بقى اللمعه بتاع الازاز يا بنات جميله جدا ما شاء الله. هو ده زي ما قلت لكم هي دي طريقه الشركات في الصابون. لو انت بقى تعرفي اي حد بتاع منظفات ممكن تجيبي من عنده يعني الخلطه دي. قولي له عايزه بس خلطه لنص كيلو تكسبون، ولو عايزه ازيد براحتك. لو عجبكم الفيديو بقى يا حبايبي ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه.